يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اغتنموا إخواني هذه الأوقات. مسجدنا ولله الحمد عامر بالدروس الحمد لله. قد تأتي أيام أو تمر أيام لا تستطيع أن تجد أحد تسأله عن مسألة، وقد مرت هذه. والله كنا نروح من حي إلى حي آخر لنسأل عن مسألة عند أحد إخواننا، أحيانا ما نستطيع نروح على الحارة الثانية نسأل. يكون أحد إخواننا بحارة ثانية ما نستطيع أنه يكون مراقب، حتى على التلفون ما نستطيع نتكلم، أيضا التلفونات كانت مراقبة. فاغتنموا هذه الأوقات إخواني. الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي. عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. قلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. قال المؤلف رحمه الله أي الشارح: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة. كان هذا دليل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخول أصحابه بين الفينة والفينة بموعظة. وفي رواية أحمد، يعني هاي رواية أبو داود والترمذي، في رواية للإمام أحمد رحمه الله ذكر فيها بعد الفجر، يعني هاي الموعظة كانت بعد صلاة الفجر. هذا يدل أن الوقت لم يكن خطبة جمعة أو خطبة عيدين، يعني الموعظة كانت في دروس. وكان كثيرا ما يعظ أصحابه، وذلك لأمر الله عز وجل: وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا، وأيضا ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. ولكن كان لا يطيل وقت الوعظ، يعني الدروس خاصة بهذه الأيام لا بد يعني أكثر من 3/4 ساعة لحد الساعة، يعني المفروض ما تكون أكثر.
يعني حتى لو كانوا الدرس دسم مليء بالمسائل العلمية، ولكن الحضور لابد أن يكون لهم فترة يعني يدركوا المسائل، وبعدها ما عاد يستطيع أنه إلا يتشتت ذهنه، له طاقة الإنسان. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان يعظ أصحابه كل يوم خميس، مواعظ يعني الصحابي يتكلم. أتباعه رحمهم الله قالوا اجعل لنا كل يوم موعظة يا أبا عبد الرحمن، فقال لا، إني أخاف عليكم السآمة، إني أخاف عليكم السآمة. كان يعني بالوعظ إخواني بالدروس رويدا رويدا لا تطيل. طبعا هاي النصيحة أنا أوجهها لنفسي أولا. وجلت منها القلوب، يعني كانت فيها خشوع، فيها تأثير كبير. وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون هذه الموعظة. فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع. نحن ذكرنا بأحد الأحاديث كنا نلقيها بعد صلاة الظهر إنه صلي صلاة مودع، وهي من وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهون الصحابة رضي الله عنهم قالوا له يا رسول الله كأنها موعظة مودع. ليش؟ لما رأوا فيها من التأثير العجيب. يكمل هذا المعنى الحديث الذي ذكرناه، صلي صلاة مودع، يعني آخر عمل تقوم به في الدنيا اجعله، أو العمل الذي تعمله أنت الآن اجعله وكأنه آخر عمل لك في هذه الحياة، يكون تأثيره أكبر. إن كان عملا حسنا تزيد في حسنه، وإن كان سيئا تقلع عنه. عندما تعرف أن هذا يعني هاي خاتمتك، عم تشرب دخان، يعني الآن استشعر أن هذا العمل هو آخر عمل لك في هذه الدنيا. أنت عم تشرب دخان، تكون خاتمتك تمك السيجارة، أو أنت عم تتفرج على يعني شيء لا يرضاه الله عز وجل على التلفزيون، على يحشر على ما مات عليه. نعم سبحان الله. أو يعني وأنت عم تصلي اجعل الآن استشعر أن هذه الصلاة الآن ستموت وأنت في الصلاة، كيف بتكون من أحسن ما يكون. كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. هنا النبي صلى الله عليه وسلم ذكر لهم السعادة، سعادتين الدنيا والآخرة بهذه. أوصيكم بتقوى الله، تقوى الله هو في سعادة الآخرة، والسمع والطاعة فيه سعادة الدنيا. بكلمات موجزات، والنبي صلى الله عليه وسلم أعطي جوامع الكلمة. أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة في بهاي الكلمتين سعادتين الدنيا والآخرة. يذكر هنا المؤلف رحمه الله تعريف للتقوى، تعريف جميل ورائع. أن تعبد الله على نور من الله. ما هي تقوى الله؟ أن تعبد الله على نور من الله، اللي ما هو ولا مسجد يعني. أن تعبد الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك ما حرم الله على نور من الله تخشى عقاب الله عز وجل. يعني تعبد الله على نور من الله، عندما تريد أن تعبد الله عز وجل على نور يعني على بين وعلى دليل، بيان من الله عز وجل وبيان بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا تفعل طاعات أو عبادات ما أنزل الله بها من سلطان، ما شرعها الله، أم شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. ترجو ثواب الله، هذا الإخلاص بعملك، لا ترجو إلا وجه الله عز وجل. تترك ما حرم الله على نور من الله، أيضا تترك المحرمات، ما نهاك عنه الشرع تنتهي. هذا هو تخشى عقاب الله عز وجل.
فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. وعليكم السلام. من هم الخلفاء الراشدون؟ أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. أيضا الحسن. نعم، في رواية لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخلافة بعد النبوة 30 عاما. إذا حسبنا خلافة أبو بكر وخلافة عمر وخلافة عثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين 29 سنة و6 شهور. 29 سنة و6 شهور. يأتي الحسن بن علي رضي الله عنه، بقي متولي الخلافة 6 أشهر ثم تنازل عنها لمعاوية، فتكون الخلافة 30 عاما مع الحسن رضي الله عنه أجمعين. طبعا الولاية الخلافي إخواني بالدليل للخلفاء الأربعة، يعني على عكس ما تقول الرافضة أن أبو بكر وعمر يعني أخذوها عنوة من علي. هذا بالنصوص، يعني أذكر بعض النصوص وهي من عقيدة أهل السنة والجماعة. من عقيدة أهل السنة والجماعة إثبات خلافة أبي بكر رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأيضا خلافة عمر رضي الله عنه لأبي بكر رضي الله عنه، وخلافة عثمان رضي الله عنه لعمر رضي الله عنه، وخلافة علي رضي الله عنه لعثمان رضي الله عنه. من النصوص ما أسنده البخاري عن جبير بن مطعم قال: أتت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن ترجع إليه، يعني طلبت حاجة ألا ارجعي مثلا بعد شهر أو بعد أسبوع، فأمرها أن ترجع إليه بعد فترة. قالت: أرأيت إن جئت فلم أجدك، وهي تريد الموت، يعني رجعت ما لقيتك. قال: إن لم تجديني فأتي أبا بكر. هذه يعني عبارة صريحة لخلافة أبو بكر رضي الله عنه. أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم: اقتدوا باللذين من بعد أبي بكر وعمر. والنصوص كثيرة. عضوا عليها بالنواجذ. لمين؟ سنة النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدين. عضوا عليها، وهنا لفتة، ولم يقل عضوا عليهما لأنها سنة واحدة. وإياكم ومحدثات الأمور، هنا تحذير من النبي صلى الله عليه وسلم بمحدثات الأمور والزيادة على الدين. إحداث شيء في الدين، من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. فإن كل محدثة بدعة. وعليكم السلام ورحمة الله. فإن كل محدثة بدعة، على خلاف ما يقوله البعض أن هناك بدع حسنة وبدع سيئة. النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل بدعة حسنة، كل بدعة ضلال، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال. من فوائد الحديث: أولا مشروعية الموعظة كما ذكرنا. الفائدة الثانية أنه ينبغي للواعظ أن تكون موعظته مؤثرة باختيار الألفاظ الجزلة، كما كان صلى الله عليه وسلم يعظ أصحابه: وعظنا موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. ألفاظ جزلة مؤثرة. أيضا من الفوائد أنه جرت العادة أن موعظة المودع تكون بليغة مؤثرة كما ذكر. الفائدة الأخرى أن أهم ما يوصى به العبد هو تقوى الله عز وجل. من الفوائد وجوب التمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم عند الاختلاف،
لقوله صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي، والتمسك بها واجب في كل حال، لكن يتأكد عند وجود الاختلاف. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. أيضا من الفوائد الحث على التمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم وسنة الخلفاء الراشدين تمسكا تاما لقوله صلى الله عليه وسلم: عضوا عليها بالنواجذ، لا تتركوا. وهذا من تنبيه النبي صلى الله عليه وسلم لنا أن نكون شديدي الاتباع وشديدي الحذر على أن لا تتفلت منا السنن. التحذير من البدع أي محدثات الأمور. والفائدة الأخيرة أن جميع البدع ضلالة ليس فيها هدى. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة. الحديث 29 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى، عليه: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا، كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. يقول المؤلف رحمه الله: همم الصحابة رضي الله عنهم عالية جدا، فلم يقل أخبرني بعمل أكسب منه نقود، فلوس، أشياء دنيوية، وإنما قال: أخبرني بعمل يدخلني الجنة. مطلب راقي جدا. الحمد لله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم. دخول الجنة والابتعاد عن النار أمر عظيم، سبحان الله. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. أعظم هيك أمر ما تم، وهذا مقصد كل إنسان عاقل طبعا. وصفه النبي صلى الله عليه وسلم هذا المطلب إنه العظيم، ولكن الحمد لله أنه قال: وإنه ليسير على من يسره الله له. قال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. تعبد الله، هذا هو الثمن. أخبرني عن عمل يدخلني الجنة ويبعدني عن النار. النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه مطلبه: تعبد الله، تعبد الله، بمعنى تتذلل له بالعبادة حبا وتعظيما. طبعا نحن ذكرنا أن العبادة أخي إلى شرطين لقبولها، ما هي؟ مين ذكرنا فيه؟
الإخلاص والمتابعة. الله يبارك فيك يا أبو الحارث. أيضا قوله صلى الله عليه وسلم لا تشرك به شيئا، أي شيء يكون من الشرك منهي عنه، حتى الأنبياء تشرك مع الله عز وجل، لا نبيا مرسل ولا ملك مقرب. وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت، هذه أركان الإسلام الخمسة، وقد جاء شرحها في الأحاديث المتقدمة. ثم قال صلى الله عليه وسلم ألا أدلك على أبواب الخير؟ يعني الباب هو مدخل، باب الخير يكون مدخل للخير، باب الشر يكون مدخل للشر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أدلك على أبواب الخير؟ يكون الجواب هنا الجواب بلى، ولكن هنا مفهوم الكلام معقول حد يدلك على أبواب الخير ولا تقول بلى؟ فهون النبي صلى الله عليه وسلم ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، فورا أعطاه الخير. والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. هذا يدل على أن الخطايا لها حرارة، والصدقة تطفئ هذه الحرارة كما يطفئ الماء النار. وصلاة الرجل في جوف الليل ثم تلا صلى الله عليه وسلم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. هون ذكر تتجافى جنوبهم عن المضاجع، هذا دليل هذا الوصف يدل على أن القيام هنا مع الحب لهذا العمل وليس كاره له. تتجافى يعني جنابه ما يعني تجافي هذا الفراش، خاصة في ليالي الشتاء يكون جنب الإنسان يعني ملتصق بالفراش ولا يكاد يفارقه لما يطلب منه من دفء وراحة. هون هذا الوصف عليكم السلام تتجافى، يعني هذه المضاجع تتجافى عنها، تهجرها نعم، تهجر المضاجع، نعم سبحان الله، مع الحب لهذا الفعل. عبد الله بن عمر رضي الله عنه كان يجلس في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحيانا كانت خاصة بعد صلاة الفجر كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل هل من راء لرؤيا ليعبرها له صلى الله عليه وسلم. فكان ابن عمر رضي الله عنهما يتمنى لو رأى رؤيا فيعبرها للنبي صلى الله عليه وسلم، يرويها للنبي صلى الله عليه وسلم. وكان يبيت في المسجد، عبد الله بن عمر كان شابا ويبيت في المسجد، فرأى يوما رؤيا أن ملكين أتيا إليه وجراه إلى النار، ورأى فيها أهل النار وقال أعوذ بالله من النار. فجاءه ملك ثالث وقال عصمت منها، واستيقظ فأخبر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حفصة. من هي حفصة يا حسان؟ بنت عمر زوجة النبي صلى الله عليه وسلم، أخبرها لترويها للنبي صلى الله عليه وسلم، فروت هذه الرؤيا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم نعم الرجل
عبد الله بن عمر غير أنه لا يقوم من الليل إلا قليلا. نعم الرجل عبد الله بن عمر، إلا أنه كان لا يقوم من الليل إلا قليلا. فما زال عبد الله بن عمر لا يترك قيام الليل حتى مات رضي الله عنه. وكان له مهراسا، هذا المهراس مثل الهون أو جرن الكوبي اللي بنسكره، مهراس من حجر بدأوا فيه الحبوب إلى آخره. فكان له مهراسا يضع فيه الماء بالليل قبل ما ينام، وكان يغفو كغفو الطائر. شلون اللي عنده بلبل أو طير بيعرف شلون شيء لسه ما بيلحق يسكر عيونه إلا بفيه غفوات بسيطة جدا. فكان يغفو غفو الطائر فيقوم ويتوضأ من المهراس، من الماء الموجود في المهراس، ثم يتابع صلاته ودعاءه في الليل. فعد عليه رضي الله عنه قيامه ومنامه أكثر من 20 مرة، يعني يغفو ثم يقوم ويتوضأ ويصلي رضي الله عنه. أيضا إحدى اللفتات كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. اللفتة هون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. شو مفهوم الكلام؟ مفهوم الكلام أنهم كانوا كثيرا من الليل ما يقومون، عكس يعني أغلب الليل قائمين. نعم أيوة. لفتة هنا أن لماذا لم يذكر الله عز وجل أنهم بحالة مدح وكانوا كثيرا من الليل ما يقومون، وإنما جاءت هنا في الشيء يعني ليس فيه مدح، قليلا من الليل ما يهجعون، يعني مجاهدة، يعني اللي هو نعم. ذكر شيء بتحبه الناس اللي هو في مجاهدة، اللي هو النوم. قليلا من الليل ما يهجعون، يعني يجاهدون أنفسهم عن الراحة والخلود إلى النوم. نعم صحيح، جزاك الله خير. وأيضا فيه أن قيام الليل هي العبادة التي يخلو بها العبد مع ربه، لا يطلع عليها أحد، ولذلك جاءت بذكرها في القرآن ليس واضحة أنه القيام، وإنما جاء النوم لكي تبقى هذه العبادة مستورة. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. من فوائد الحديث حرص الصحابة رضي الله عنهم على العلم. دائما ما الأحاديث اسمعوا كثير أخبرني أوصني يا رسول الله، هذا طلب الصحابة للعلم وحرصهم عليه. من الفوائد الأخرى علو همة معاذ بن جبل رضي الله عنه، حيث لم يسأل عن أمور الدنيا إنما سأل عن شيء عظيم. أيضا من الفوائد أن العمل يدخل الجنة ويباعد عن النار. العمل لقول معاذ أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار، فيه فائدة أن العمل يدخل الجنة ويبعد عن النار. طيب كيف نوفق بين حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل أحدكم الجنة بعمله؟ قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه. كيف نوفق؟ يعني لا يدخل أحدكم الجنة بعمله، الذي يعمل يحبه الله ويرحمه. في الكثير من الآيات تقول وإذا قرأ القرآن فاستمعوا وأنصتوا لعلكم ترحمون، وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. كثير من الأعمال يجب يقوم بها الإنسان لعله يرحم، فيها أمر. نعم صحيح العمل. لكن هنا قال اعملوا فكلهم يسر إلى ما خلق. صحيح. ولكن هنا يعني أهل العلم قالوا قولين بهذه المسألة، أن الباء هنا لا يدخل أحدكم الجنة بعمله. الباء هنا في باء سببي
وفي باء للعوض. هذه باء سببية وليست باء للعوض. يعني شلون الباء السببية مثلا مثال أكرمتك بإكرامك لي، فهون سبب إكرامك إلي، فكانت هون الباء السببية، سبب إكرامك إلي إنه أنا أكرمتك. أما باء العوض يعني اعطني كذا ب10 دراهم، الباء هون ب10 هون للعوض، فهون العمل ليس عوض عن دخولك الجنة، لأنه أصغر نعمة أنعمها الله عليك تطغى على أي عمل تعمله. صحيح؟ نعم. إذن هنا ليست للعوض الباء، وإنما هي سببية، عملك سبب لرحمة الله عز وجل فيك وإدخالك الجنة، كما قال أخونا أبو أحمد. أيضا في قول أهل العلم إنه دخول الجنة لكل الناس ابتداء برحمة الله عز وجل، ويكون التفاضل بها في الدرجات بسبب العمل. واضح؟ دخول الناس كلها للجنة ابتداء برحمة الله عز وجل ليس بعملك، والتفاضل يكون ما في بالجنة درجات، كل الناس بدرجات واحدة، يكون التفاضل بالعمل. طيب، الفائدة الأخرى أن هذا السؤال الذي صدر عن معاذ رضي الله عنه سؤال عظيم. نعم، لأنه في الحقيقة هو سر هذه الحياة. فائدة أخرى، فضل النبي صلى الله عليه وسلم في التعليم، حيث يأتي بما لم يتحمله السؤال. يعني سألوا عن عمل، فالنبي صلى الله عليه وسلم أعطاه أعمال، مثل ما عندما سئل عن البحر، عن ماء البحر، قال هو الطهور ماؤه الحل ميتته، زاد عن أعطاه حكم ميتة البحر. نعم. فائدة أن الصدقة تطفئ الخطيئة. كل امرئ في ظل صدقته يوم القيامة، هذا رواه أحمد. سبحان الله. وأيضا 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، واحد منهم أنفق بيمينه حتى لا تعلم ما أنفق بشيء. شلون؟ حتى لا تعلم ما تشوف يمينه. أيوة، ما تعلم شو. الفائدة الحث على صلاة الليل كما ذكرنا، وأن قيام الليل يطفئ الخطايا كما يطفئ الماء النار. فائدة أن الصلاة عمود الدين، كما أن للخيمة عمود الرئيسي، هذا بالنص بيجي إذا انشال هدمت الخيمة، والصلاة هي عمود الدين. فيه أن ملاك هذا كله كف اللسان. ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ أبو بكر رضي الله عنه ذكرنا هذا قال أمسك لسانه وقال هذا الذي أوردني المهالك. هذا من؟ أبو بكر رضي الله عنه. قال صلى الله عليه وسلم من يضمن لي ما بين يديه وفخذيه أضمن له الجنة. الفائدة الأخيرة تحري ما نقل في الحديث من أقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال الراوي على وجوههم أو مناخرهم. هنا الشك من مين؟ من الراوي، يعني سمع من النبي صلى الله عليه وسلم على وجوههم أو مناخرهم. هنا يعني دليل الأمانة التامة للرواة الثقات رحمهم الله جميعا. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله